هلو أصحابي، بما إني من محبي الحيوانات فيلا بينا على كاتس كافي. طبعا الكافيه ده من أهدى وأحلى الكافيهات اللي ممكن تقعد فيها. طول ما أنت قاعد هتلاقي قطط في الرايحة والجاية تلعب معاها وتلعب مع أصحابك وتعمل اللي أنت عايزه كله جوه في الكافيه. إذا كنت عايز تذاكر أو عايز تلعب أو عايز تفصل عن العالم كله خالص وتروح تلعب مع الحيوانات تروح في المكان ده. طبعا المشروبات هناك جامدة جدا، وحرفيا المكان هادي والميوزك هادية والاستاف هناك عسل بأمانة. وطبعا ما ننساش الصور اللي هتنزل الانستا وتشاو.